إذن السلام عليكم. غنبداو الدرس ديالنا. هاد المرة غنبداو تو سكي بازيك غنبداو بلاتوميستيك بلا ستركتور د لا ماتيير، يعني نبداو ازيرو باش اننا نفهمو لو ريست ديال لي كور ديالنا. غير خصنا اننا نفهمو اولا لا باز سي د لاتوميستيك. برومييرمون غنبداو بلي موديل ديال لاتوم، حيت باش نهضروا على ستركتور de la matière. La matière est composée de molécules. Les molécules c'est une combinaison ديال les atomes. إذا l'atome هي أصغر مكون ديال المادة. داكشي علاش on étudie l'atome. إلا عرفنا les caractéristiques ou la réactivité ديال l'atome, la composition ديال l'atome, غنعرفو ونقدروا نفسروا يعني طريقه باش كتغياجا لا ماتير، يعني لا ماتير كبيره اللي كنشوفوا حنايا بالعين المجرده. اذا غنبداو عندنا في البروميير كور عندنا لا ستركتور كيهضر على ستركتور د لا ماتير. نهضروا على البروميير موديل اللي تبروبوزا و 1898. C'est le premier modèle. هذا الموديل هذا كيكونسيديري لاتوم كوم سفير، بحال واحد الكره اللي هي يعني عندها واحد الفوليوم دون لا سيرفاس شارجي بوزيتيفمون، يعني ديك لا سيرفاس ديال الكره على برا هي اللي شارجي بوزيتيفمون. اي بلاصا الالكترون و لي الكترون حطهم هو لداخل، حيت كيعرف بلي لاتوم il est électriquement neutre. باش يحصل على النيوتراليتي ديال الاتوم، تومسون حط لي تشارج بوزيتيف à l'extérieur يعني sur la surface، لي شارج نيجاتيف à l'intérieur اللي هما لي زيليكترون. ولكن هذا الموديل هذا غيجي سي با ماشي سي با لوجيك، ولكن ما خدامش هذا الموديل هذا ما خدامش، حيت عندنا الموديل ديال غيجي انسوفيزون. غيجي الموديل ديال واحد ليكسبيريونس اللي غيديرها رودرفورد هي اللي غات يعني كل موديل كيجي جديد راه اما كيزيد على الموديل الاخر، يعني كيزيد حوايج جداد او كيصحو او لا كينفيه كيحيدو. هنايا رودرفورد غيجي باش يحيد لينا هذا الموديل هذا اللي سي با كومباتيبل وماشي ماشي هو الموديل لو بلي اكزاكت اللي غيوصف لينا لا ستركتور د لا ماتير. هنايا غتجي ليكسبيريونس اللي هي معروفه جدا، هي ليكسبيريونس ديال رودرفورد اللي عطانا ان موديل ديال رودرفورد هنا 1918. رودرفورد اشنو دار رودرفورد؟ دار واحد التجربه على اون فوي دور، واحد الورقه ديال الذهب، خداها حطها هنايا دون امبول بهذا الشكل هذا. هنا ان ديافراغم باش يكونسونطري لينا لي غايونمون اللي غيضربوا هاد لافوي هادي، ونستعملوا واحد لا سورس دي بارتيكول الفا. هاد لي بارتيكول الفا سون تري امبورطون في هاد التجربه هادي، حيت لي بارتيكول الفا هما لي نوايو دو هيليوم. علاش سميناهم نوايو دو هيليوم ما سميوهاش لاطوم دو هيليوم؟ حيت الهيليوم عنده دوز الكترون وتحيدوا ليه دوز الكترون ولا ايون اللي عنده دوز الكترون تحيدوا ليه، هنا يبقاو غير لي شارج بوزيتيف اللي هي يبقى غير لو نوايو يعني با ديليكترون. داكشي سموه لي نوايو دو هيليوم. يعني هنايا غنضربوا بدي شارج اللي هما بوزيتيف. هاد الالفا سي لي نوايو دو هيليوم اللي هما دي شارج بوزيتيف. هاد الغيونمون هذا غيجي غيضرب لنا الفي. الا ما كانتش هاد الفي دور يعني في الاول كنحيدوها كيدوز لو غيونمون. هنايا عندنا ان ايكرون فلوريسونت، يعني اون فوا كيوصلها الغيونمون كتعطينا اشاره. اون فوا في التجربه الاولى في لو بلون، وهنايا خصنا نشيرو ليها بان هنا كاين لو فيد. هنايا راه ايتيون بومبو فيد
بومبا فيد باش نحيدو الانتراكسيون ديال الغاز والتاثير ديال داك الغاز اللي كيكون عندنا هنايا باش اننا نقدروا نفسروا التجربه. هاد لا سورس دو بارتيكول كيصيفط لها ان غايونمون ما كايناش لا فوي دو، كيدوز الغايونمون ديالنا وكيضربها في لو سونتر، كيتركز عندنا هنايا سون فوي دور. وملي كنحطوا لا فوي دور كنلاحظوا باننا ملي كنحطوا لا فوي دور فانه او بريزونس د لا فوي دور هنايا الاغلبيه ديال لي غيومون كيدوزو، واحد لابارتي صغيره كترجع، واحد لابارتي اخرى صغيره حتى هي كديفيا، كدير لا ديفياسيون، كيديفيا ليها لا ديريكسيون ديالها، يعني الاتجاه ديالها كيتغير. يعني من هنايا من انه في لا بريزونس ديال ما كانش لا في لابسونس دي بارتيكول د لور لي بارتيكول الفا كيجيو هنا في لو سونتر ديال ليكرون، في لا بريزونس ديال لا فوي la quasi-totalité des particules atteignent l'écran, la majorité et la partie d'entre elles ne sont que faiblement déviées, يعني كيكونوا غير ما ديفيي وقليلين اللي كيرجعوا. الوغ من هاد التجربه هادي قلنا هاد لا فوي دور يعني سون دي اتوم دور يعني دي اللي فيهم ان نوايو اي دي زيليكترون، ملي كنضربهم بدي شارج بوزيتيف اللي هما دي بلس. une fois كتجي عندنا لا شارج، قلنا اون شارج بوزيتيف كتلقى الالكترون يعني اون شارج نيجاتيف اون بتيت اتراكسيون كديفيا. هادي راه لاحظناها هنايا، كتجي اون شارج بوزيتيف كتلقى مع اون شارج بوزيتيف كتكون لا ريبيلسيون، يعني ديك كاين تجاذب وكاين الاخر هذاك التنافر يعني غتدفعها كيليس لي بارتيكول انهم غير يرجعوا. هنايا من هاد جوج لي فينومين اللي وقعوا لينا هنايا في لو فيد في هاد التجربه ديال رودرفورد، هو استطاع انه يستنتج بان لا ماتير ne remplit pas uniformément le volume qu'il occupe. La matière ne remplit pas uniformément le volume qu'il occupe. هنايا استطاع انه يقول لنا بلي راه لاتوم il existe de vide à l'intérieur ديال l'atome. كاين لو فيد بزاف ديال لو فيد حيت كاينين لي غايونمون اللي كيدوزو ديريكت، وقلال اللي هما اللي كيديفياو وقلال اللي هما كيرجعوا. من هنايا استطاع انه من هاد لي فينومين هادو من هاد التجربه هادي استطاع انه يكتشف بان لاتوم فيها دي فيد لداخل. ومن هنايا عطى ان موديل لاتوم فيها لو فيد لي شارج بوزيتيف سون يعني قلال يعني قلال يعني مكونسونطرين في واحد البلاصه في واحد البلاصه، لي شارج نيجاتيف اللي هما مفرقين. من هنايا غيجي عندنا لو موديل ديال رودرفورد اللي هو اون اتوم، يعني اكتشف بان كاينين دي لاكون. من هنايا يعني لاتوم بريزونت اون ستركتور لاكونير. من هنايا غيعطينا موديل ديال رودرفورد كيعطينا لا شارج بوزيتيف هي ديال النوايو كونسونطري في الوسط ديال لاتوم و لي زيليكترون مفرقين دون لاتوم. هاد لو موديل هذا عندنا فيه اون شارج بوزيتيف دي زيليكترون نيجاتيف موفمون دو روتاسيون، ولكن سولون لا لوا ديال الالكتروديناميك شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا toute particule
اللي هي انيمي d'un mouvement de rotation يعني اللي هي en rotation d'un mouvement de rotation circulaire اللي هي circulaire doit émettre يعني ملي كتكون في دوران خاصها تطلق لينا واحد الغيونمون دو فريكونس نو. هاد نو هادي متعلقه بالموفمون دو روتاسيون دو فريكونس نو. هاد نو هادي متعلقه بالموفمون دو روتاسيون. ولكن الا كونسيديرينا هنايا كتبان لو بوين فيبل ديال هاد الموديل هذا. الا كونسيديرينا هذا l'électron en mouvement de rotation, il émet des rayonnements de fréquence nue. يعني une fréquence يعني il est proportionnel à une énergie. يعني fréquence يعني غتكون عندنا une énergie. يعني lorsque l'électron émet un rayonnement, il va perdre une énergie. يعني غيبقى يفقد الطاقة ديالو، غتنخفض الطاقة ديالو، غيولي في هذا السيركل هذا. il va émettre une autre énergie. غيولي تنخفض الطاقة ديالو تيولي في هذا السيركل هذا، غيمي ان اوتر سميتو ديال الانرجي، غيولي في هذا لو بوين هذا جوسكا سكيل طومب طيح لينا على النوايو. وهذا ليس منطقي وما كاينش. اللي غيثبتوه نظريات اخرين، النظريه اللي غتجيب من عند رودرفورد عنده هو توت لو موديل بيان يعني منطقيا، ولكن هذا لو بوين فيبل انه مع الى درنا مقارنه ولا استعنا بالالكتروديناميك غنلاحظوا باللي ديك هاد لا تيوري كلاسيك دو رايونمون الكترومagnétique هي اللي جات كونتراديكتوار تو سكيلا سيتي رودرفورد، حيت الالكترون يبقى كيدور وكيطلق لنا دي رايونمون، يبقى يطلق لي غايونمون جوسكا سكي il tombe sur le noyau. وهذا الشيء ما يمكنش حيت ان بلس sur un moins، يعني باش ان الكترون يطومب لينا sur le noyau n'existe pas.